عسلامة ومرحبا بكم. يا رب تكونوا بخير الناس الكل. دونك اليوم رجعت لكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو حبيت نتمنى للأمة الإسلامية الكل إن شاء الله يا رب تكونوا بخير، إن شاء الله يا رب 2021 يكون مبروك علينا، وإن شاء الله تتحل الحدود الكل، وإن شاء الله كل واحد اللي عنده أمنية تتحقق له. دونك ندخل ديريكت في التفاصيل. على فكرة الريسيت نتاع اليوم البارا نتاع اليوم تنجم تجي باللحم كيما تنجم تجي من غير اللحم. اليوم ان شاء الله كان حاب ربي باش نعمل لكم بروكلو شوفلور بالطريقه التونسيه، وان شاء الله يعجبكم، وبيان سور على طريقتي انا، كل انسان كيفاش يعملها كيفاش يخدمها، وان شاء الله تعجبكم. تابعوا الفيديو للاخر. الوغ دبرتنا اليوم كيف ما قلت لكم عندنا شوفلور اللي هو البروكلو. بروكلو حطيته هوني في الماء، ما زدته حتى شيء اخر، باش نزيد له كان اللي عنده سنه ثوم باش تقطر ريحه البروكلو خاطر قويه. وتعرفوا اللي استناوني تعرفوا اللي البروكلو فيه الغاز برشا، دونك نحطوا له شويه ثوم. اللي عنده ثوم كعب ينجم تحط له كان الثوم، واللي قران بالطبيعه ما ننساوش الرمز. فوالا نحطوا له الملح، نحطوه كيف بدا يغلي كيف ما طاب. فوالا ونخليوه يطيب في عقله. دونك هنا عندي زيت بدا يسخن، زيتنا بدا يسخن. دونك عندي هوني اللحم علوش، تريفات نتاع اللحم علوش، وعندي معاهم بصله. دونك باش نحطوا البصل اللي يتقلى ونحطوا معاه اللحم. تعرفوا اللحم ديما ياخذ وقت باش يطيب، دونك نبدا نقلي فيه ونطيب الصوص نتاعي على بكري. فوالا باهي. هوني انا باش نزيدو شويه نعناع شايح مش برشا. اي حاجه تعرفوا فيها الغاز ننصحكم تحطوا نعناع شايح وتذكروني. دونك باش نحطوا شويه نعناع شايح، باش نحطوا شويه كركم، وشويه فلفل اكل. دونك نخليوها نحركوا بالطبيعه باش الفحات اللي زدناهم هذوك يتحلوا بالباهي، وباش نخليهم خاطر من بعد البروكلو باش نقليوه، باش نعملوه بالعظم والفرينه تنوريكم كيفاش. دونك باش نقليوه خاصك طايب، دونك باش تترمي في الاخر. دونك ليسونسيال هوني المرقه نتاعنا طيب، وسورتو اللحم يطيب. فوالا دونك باش نخليوه يطيب في عقلو. الوغ كيما نشوفوا هوني اللحم بدا يشد في روحو. فوالا اللحم بدا يشد في روحو كيما نشوفوا فيه هوني، والبصل بدا يذبل. نخليوه لين المرقه نتاعو تولي كراميليزي كيما هكا. دونك ناخذ توا لي زيبيس اللي باش نستعملوهم. بالنسبه لي زيبيس انا حطيت مغرفه نتاع ماكله طماطم، مغرفه هريسه عربي، حطيت ثوم مهروش، حطيت لي كاتي بيس، حطيت معاهم شويه فلفل زينه وشويه كركم وشويه بصل شلوط. دونك انا باش نحطهم الكل مع بعضهم الفحات.
خلطهم الكل في واحد بالباهي ونغطيه نخليه حكاية درج هكاكا. الوغ كيما نشوفو هوني وقفت على الصوص نتاعها على الزيت نتاعها باش نجيو هوني ماء سخون. دونك باش نصبوه ماء اللحم. فوالا نحاولو نحلوه باهي كله فيه. ومقادنا كاين نستناو نبداو في هذا سي بون. نوريهولكم باش نسكرو عليه ونسقطروه. الوغ هوني صفيتو بالباهي بعد ما طاب البروكلو تاعنا. دونك نحط باسوار مش باش نعملو بيها. هوني خديت الفرينه عندي العظم خديت حار عظم هوني ومعليش كان نستحق باش نزيد. دونك بالنسبه للعظم باش نحطو معاه شويه فلفل اكحل، الملح نحطو شويه في الفرينه وشويه في العظم باش نحطو شويه كركم. فوالا نركضو العظم بالباهي. يلا بعد ما ركبنا العظم عندي الفرينه هوني وعندي العظم وعندي فما شكون يسميها القرنبيط شكخوا. دونك هوني باش ناخذوا الشوفلور نتاعنا. دونك باش نحطوه في العظم باش نوريكم كيف بيس ومن بعد باش نكمل. دونك نحطوه في الفرينه نديرو شنو تحب تعمل، تحب تعملها مرتين كيما تحب تعملها مرة. دونك انا هوني باش نعملهم مرتين. فوالا بعداش نغطسوه في الفرينه نحطوه في الباسوار. هذاك علاش قلت لكم ديجا الغوسيت هذيا تجي حتى من غير اللحم، خاطر هذا حتى يتاكل تنجم تقليه وحده ويتاكل وحده فيه بنه بالحق بنه على الاخر. يلا اونتر طون نحطو الزيت نتاعنا يسخن نكمل هذا الكل نرجع لكم. هوني انا بديت نقلي فيهم. فوالا كملت الكعبات الكل غطيتهم في الفرينه والعظم وهوني بديت نقلي في الكعبات نتاعي. كمل نقليها الكل. فوالا نقلبهم. هوني كيما نشوفوا الكعبات نتاعنا طابو. دونك نسقطروها بالباهي من الزيت ونبداو نحطو فيها المرقه ديريكت. فوالا سي بيان ما شربش برشا زيت. فوالا نكملو كيكا نقليو ونحطوهم في المرقه. دونك هوني طاب كل شيء حطيته في المرقه كما وريتكم قبيله. زدتها كان فلفل اخضر ونخليها تطيب هكاك حكايه 4 دراج ومن بعد نهبطها. دونك هوني جوست حبيت نبارطاجي معاكم مع المرقه نتاعنا. حضرت معها خبز عادي فرينه سميد شويه خميره شويه زيت وشويه سكر. هذا شنو فيها العجينه نتاعنا خليتها تخمر حكايه ساعه من الزمان هكاكا. نجم تخليها حتى اكثر. نخرج فيها من الهواء كيما نشوفوا توا وباش نبدا نعملها خبز طابونه في الفور. فوالا دونك باش نقصها على 2 بقيمه 5 دونك باش نخدمها عادي على الاخر. لازم العجينه تتعجن بالباهي. خرجوا منها الهواء
نبداو نحلوها واش نخليوها ترتاح. فوالا نحطو فيها سميد، لا نحطو فيها فارينه لا حتى شيء. دونك هوني باش نحط بابي كويسون. دونك باش نحطو بابي كويسون باش نحلها على الرخامه، ما تخافوش ما تلصقش. فوالا خبيزتين صغيرين. دونك هذه الخبزه الاولى كمل نحلوهم. دونك هذوما الخبزتين نتاعنا مش باش نحطوهم في الفور توا، نخليهم يرتاحوا كي ربع ساعه، نغطيوهم باش يبداو في الدفاء. نجم نحطوهم في الفور اما مش الفور يخدم. فوالا باش نغطيهم نخليهم ومن بعد نرجع. الوغ بعد ما خمروا شويه الخبزات نتاعنا حليت الفور سخون بالطبيعه، وباش نحطوهم نسيت ما قلت لكم باش ننقبوهم بالفرشيطه، ومن بعد نخليهم يخمروا كيف ما نشوفوا هوني. فوالا وتوا باش نحطوهم في الفور، نخليهم شويه في الفور ومن بعد ليش نخرجوهم نبليهم بالماء تنوريكم بعد كيفاش. دونك خرجتهم الفور توا كيما نشوفوا. ناخذوا اي حاجه مبلوله، سيرفيات مبلوله كيف يتنفخوا بالطريقه هذه، نبلوه عادي كيما الخبز طابونه اللي يسميوها شهدولو. فوالا ورجعوه للفور. دونك خبزنا حضر كيما نشوفوا هوني تبارك الله. نسكروا الفور خاسك خداش برشا وقت الحق. فوالا سخون. فوالا ما قدمنا كان نقدم لكم المرقه. فوالا هذا هو الخبز ساهل ماهل ما فيه حتى شيء وشوش. الوغ هذه المرقه نتاعنا حضرت، ما نحكي لكمش على البنه وعلى الريحه على الاخر على الاخر على الاخر. دونك هذه هي الدباره نتاع اليوم، حاجه سهله على الاخر وبنينه سورتو. فوالا نقرب لكم. فما ناس كيف ما قلت لكم احنا نقولوا بروكلو، فما شكون يقولوا قرنبيط، شوف لو اون فرونسي. دونك هذه هي هذا خبز طابونه نتاعنا حضر، جوست باش نقص لكم باش نوريكم الداخل كيفاش هو مشوش على الاخر بالحق. فوالا هذا هو الخبز نتاعنا، يتقدم بالطبيعه مع المرقه باش تجينا حاجه بنينه على الاخر. وهذا هو الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الروسيت نتاع اليوم. اللي عجبته الروسيت نتاع اليوم ما تنساوش جيم وبارطاج ماكسيموم باش يوصل للعباد الكل يستفيدوا منه. فوالا هذا هو كان الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. فوالا باي باي، والى اللقاء في دبارات جديده وقادمه. باي باي.